السلام عليكم. مرحبا بكم في جزء جديد من قصتنا. مشينا. في ديك اللحظة ضاقت بيا الوقت وما عرفت ما ندير. جات في بالي لطيفة، زعما تبغي ديبانيني. انا شنو خاسر؟ غنجربها، وإلا صدقات نستغلها كيف ما كانت كتستغلني. يلا غنجبد التليفون من الجيب حتى كيبانوا ليا شي جوج جايين لجهتي وباينه شنو باغيين. خليتهم حتى قربوا، عاد نطو وقفت. جا واحد منهم قال لي الصاد طلع داكشي اللي عندك، بلا صداع بلا والو. باقين ما تبوقنا، رحنا خاسرين. ما نضمنش ليك شنو نقدروا نديروا ليك الا كنا كاعيين. انا في ديك اللحظه فرحت حيت جاب لي الله فين غنفرغ الاعصاب ديالي. ضربته ضربه وحده نيفو حتى رعف. بدا كيقلب في نيفو واش باقي في بلاصتو. شاف الدم ويقول صاحبو يلا يلا هذا راه كابر مع جون سينا. خليتهم حتى مشاو، عاد جبت التليفون صونيت اللطيفه. جاوباتني قالت لي واش حماقيتي علاش كتصوني ليا في هاد الليل؟ قلت لها لطيفه وقع لي واحد المشكل وهذا الشيء كامل بسببك وبسبب داك الكلب اللي جا عندي حتى الباب ديال الفيلا. دابا غتوقفي معايا حيت ما عندي حتى واحد من غيرك. قالت لي شنو واقع؟ خلعتيني. قلت لها اجي لعندي الشارع اللي فيه الفيلا. اجي في طاكسي. قالت لي راه ما غنقدرش نجي. قلت لها انا عارفك الا بغيتي ديريها راك غتقدري، انا كنتسناك. قطعت. بعد شويه على الفيلا عاد ريحت، دازت شي نص ساعه وهي مازال ما بانتش حتى بديت كنفقد الامل. عاد كيبان ليا واحد الطاكسي احمر جاي بشويه، جا وقف حدايا وهي تنزل لطيفه. قالت لي يا كمال شنو واقع؟ علاش هاز ساكك؟ قلت لها راه نهار جا اللي عندي داك ميخي ديال قدام الفيلا خلى ليا واحد الساشي وانا نسيتو بقى في جيبي وشافو الوالد وجرى عليا. هادشي باختصار، ودابا ما عنديش فين نبات. غنمشي معاك. وانا نطلع في الطاكسي. جات طلعت حدايا وقالت لي واش حماقيتي؟ شنو غنقول انا لبا امي؟ قلت لها سوقك هذاك لقاي ليا شي حل. قالت لي واش عندك شي فلوس؟ علاش ما تمشيش لشي اوطيل؟ قلت لها خلى ليا لاكارت بونكير ولكن حلفت ما نهز منها ريال من عنده. قالت لي واش من نيتك؟ حط كرامتك في الجنب وفكر في مستقبلك. قلت لها انا ما بقيتش غناخد من دوك الفلوس، راه هو تبرى مني. قالت لي صافي غنديك معايا للدار. قلت لها كيفاش بدلتي رايك؟ واش عندك في راسك شي بلان؟ قالت لي الليل دابا ومالين الدار الا شافوك ملعق غيفرحوا بيك ويقدروا يجريو عليا انا باش يعطيوك بيتي. شداتني الضحكه واخا ما كان فيا اللي يضحك. قلت لها يا قلت لك كلشي عنده الحل. قالت لي وداكشي علاش خاصك تخرج شي حاجه من ديك لاكارت باش تبين ليهم؟ قلت لها لا راه دويت معاك. وهي تحبس مول الطاكسي في واحد الكيشي. نزلنا. قلت لها لطيفه راه ما بغيتش نهز من دوك الفلوس. قالت لي علاه انت ماشي ولدو؟ دوك الفلوس راه من حقك. مشينا للكيشي كتكتب 1000 درهم، كتشد ديك الواحد وكتردها جوج. قلت لها واش مالك حماقيتي؟ قالت لي راه 2000 درهم ما غتبانش وسط ديك الملايين. خرجنا ديك الفلوس وعاودنا رجعنا للطاكسي. تحركنا حتى كيوقف الطاكسي في واحد الحي واسع وشعبي. كانوا شي وحدين باقيين واقفين تماك، غير دوك الدراري صحاب التبويقه والجوانات. هبطات هي وقالت لي تسناني هنا واحد جوج دقايق وغنجي. خلص معاك مول الطاكسي. بنت العبد صدقات هي اللي كتستغني. المهم عطيت مول الطاكسي 100 درهم فرح بيها. واحد شويه حتى نزلات خيتي ومعها واحد الراجل ومرا. دفعوها حتى كانت غطيح وجاو حلوا لي الباب. قالوا لي تفضل ولدي، هاد البنت الله يعطيها الخلا ما عندهاش مع الصواب. ما عرفت لاش طالعه كتشاور معانا. نزلت وانا ما فاهم والو. المراه جداتني من اليسار وهو من اليمين. لطيفه قالت لي شتي شنو قلت لك؟ وهي طلع وعاد تبعتها حتى انا. ما بغاوش يطلقوا مني، كيقلبوا لي يديني فيه وجهي، كيقيسوا لي وجهي. حتى هادو مالهم عندك يكونوا كياكلوا البشر، كيقلبوني فحال شي حولي. لطيفه كتشوف وكتضحك. بنت العبد عاجبها الحال. شويه وهي تنطق ديك المرا. قالت لي باينه فيك ولدي ولد الدار الكبيره، شنو سبابك حتى خرجتي من داركم؟ قلت لها بنتك. وهي الدور قالت لها الله يرضي عليك. معلوم ترضي عليها وهي جابت لها دجاجه بكامونه. بغيت نقول فروج بكامونه، كاين هاد المثل ياكو. المهم خليونا من هاد الشي نرجعو للقصه. داك الراجل اللي حدايا جالس حدايا ومخشي ليا في وجهي، فمو خانز كيقول لي مرحبا بك ولدي، الا بغيتي نوليو حنا هما عائلتك ونديروك واحد منا. قلت ليه شكرا ربي يخليك. قالت لي المراه واش تعشى فيك الجوع؟ قلت لها لا بارك الله فيك راني شبعان، ما كرهتش غير شي بلاصه نرتاح فيها حيت راني عيان شويه. قالت لي مرحبا اجي معايا. مشينا حتى وصلنا لواحد البيت، الباب ديالو كان مركب غير بزز.
وهي تعيط للطيفه قالت لها اجي لهنا. جات قالت ليها حيدي شراوتك من البيت خلي السيد يرتاح. قالت لها وانا فين غناس؟ قالت لها راه كاين الصالون ولا عرفتي شنو ديري، راه كاين القيطون في السطح طلعت تخشاي فيه ونعسي. انا شداتني الضحكه، لطيفه كانت عارفه شنو كيتسناها. دفعت داك الباب برجليها، البيت كان كله مرون كل حاجه مرميه في قنت. ديك المراه غير كتضحك وكتقول لي سمح لينا ولدي راه البنت عندنا شويه مرونه. قلت لها ماشي مشكل. كملات التجميع وهي تم خارجه. قالت لي بصحتك البيت، كتقولها وهي ما عجبهاش الحال. دخلت بزز حتى تفكيت من ديك المراه وسديت الباب. كتقول لي واش النعاس حداك، واش كتخاف بالليل؟ هادو كيحساب ليهم كاع صحاب العاقه كابرين هكاك، مشكله هادي تاني. صافي حيدت حوايجي وتلاحيت فوق داك السرير اللي كان غير طرطق ليا ظهري. تغطيت وبقيت كنتسنى النعاس يجيني، والو. عينيا ما بغاوش يتغمضوا، ماشي حيت الفراش قاصح ولكن حيت بدلت بلاصتي، حيت ما عنديش الثقه في هاد الناس. كيبانوا ليا لطيفه منها ثلاثه. زعما هاد 2000 درهم غتكفاني حياتي كامله؟ تراها كنت غنخسرها في نهار ولا يومين. زعما لطيفه يكون عندها الحق ملي قالت لي ناخذ دوك الفلوس وندير شي حاجه في حياتي، ولكن انا راه نفسي في شكل بالنسبه ليا هو تبرى مني. هاد الفلوس ولات كتعتبر صدقه وصافي. مالي ماشي راجل، غدا غندبر على شي خدمه ونخدم فحال عباد الله ونجيب رزقي بالحلال، ما نعول على حتى شي واحد. صافي هذاك كان هو الحل اللي كيبان ليا في ديك الليله. ما حسيت براسي حتى نعس. غد لي فايق على صوت الزديح والتقرقيب الماعن. نتخاسر كيبان ليا حدا الكوافوز واحد النص ديال العكر عريان. هزيتو كنشوف فيه، ترى هذا هو اللي كدير لطيفه باش كنا كنتلاقاو. شويه حتى كتدخل عليا ديك المراه، ما عرفت ما ندير، خشيتو بالزربه في الجيب. هادو مالهم واش ما عندهمش الدقان في الباب قبل ما تدخل؟ قالت لي فقتي الفليليس ديالنا. فليليس؟ تا هادي شنو كتقول؟ راه قلت لكم شاك هاد الناس كياكلوا اللحم ديال البشر، كدوي عليا غير بمصطلحات ديال الدواجن. قلت لها صباح الخير. قالت لي صباح النور، اجي تفطر ولدي. قلت لها عافاك. وهي تقول لي بقات تعيط لي امي كلثوم وراجلي السي العربي. قلت لها امي كلثوم عافاك، الا كان ممكن بغيت ندوش حيت مولف كل صباح كندوش عاد كنفطر، الا ما كنتش غنديرونجيكم. قالت لي لا ولدي عذابك راحه، انا دابا غنمشي نسخن لوليدي جوج مقارج ديال الماء باش يكمد بهم العظيمات، وان شاء الله في هاد اليومين غنقول للسي العربي يديك للحمام ويكسلك. قلت لها بلا ما تعذبوا راسكم، برك عليا هذيك جوج مقارج. قالت لي واخا، وهي تعيط للطيفه بالجهد حتى سمكات ليا ودني. هبطات كتجري. قالت لي ديري الماء يسخن للسيد. لطيفه اول مره غنشوفها فايقه من النعاس وبلا ماكياج، كانت كتخلع وشعرها واقف في السما. قالت لها حرام عليك امي هادشي علاش مفيقاني؟ قالت لها سيري يا بنت الحرام حشمتينا قدام السيد. انا نقصت وقلت لها اسمحي لي امي كلثوم يمكن محنتكم. قالت لي لا ولدي ما تقولش هكا، على شكون غيعطينا 2000 درهم كل يومين؟ وبقات كتضحك. تا كيفاش 2000 درهم؟ قلبت جيب اللي كنت داير فيه الفلوس ما لقيتهمش. عرفت باللي البارح طيروهم ليا ملي كانوا لاصقين ليا في جنابي. ناري على عائله طحت فيها. ديك البرهوشه هاد لطيفه غتكون طمعاتهم بالفلوس اللي عندي وقالت لهم بلي غنعطيهم الفلوس كل يومين. هادشي غير شرحت ليها بلي ما نقدرش نبقى نهز من داك الكونت، خاصني نلقى شي حل باش نخرج من عند هاد الناس ونمشي ندبر على راسي. جات لطيفه قالت لي راه الحمام واجده سيدي. خنزرت فيها ومشيت. كانت ديك الطواليت فيها جوج شبوره، الا تكسلتي خرجوا رجليك لبرا. بردت داك الماء وبديت كنحيد في حوايجي، كنقلب على الشامبوان باش نغسل. لقيتها حاطه ليا واحد الساشيه ديال 10 ريال. هزيتو كنقطع فيه بسناني، النص ديالو دخل لي في فمي وبديت كنكحب. ديك الشارفه كل ساعه كتقول لي ولدي مالك، ياك ما نمد لك تشرب؟ كنقول لها لا بلاش راه ما كاين والو. كندوشو مكالي الباب برجليا لا تمشي تدخل عليا، راها حمقى شويه. كملت شعري وبغيت ندوز باش ندير الصابون حتى بدات كتدفع عليا الباب. قالت لي حل لي الباب ندخل نحك ليك. دابا سير قنعها انت باللي انا ما كنحكش. قلت لها لا بلاش صافي. قالت لي والو غندخل نحك ليك. قلت لها لا راه ما لابس والو. قالت لي انت مالك غتحشم من امك؟ راه باقي صغير انت غير ملايكه. كنغوت واكواك عباد الله واش بغات تفك مني. لبست الشورت بالزربه حتى دفعت عليا الباب. دخلات قالت لك كتحك ليا وعندها شي حكان الجلده ديالي قربات تسلخ. كتحك وتعاود.
وكتوريني في داك الكيس كتقول لي شوف الوسخ قداش. المهم تفكيت منها حتى قربت نحماق، ومع الطواليت كانت صغيره ما دخلتش كامله. فهمتوني ياكو؟ النص الفوقاني ديالها اللي فيه اليدين والراس ودوك اللعيبات كان داخل كيحك ليا، والنص اللي لتحت بقى برا. ناري على بلان، ندمت حتى قلت ليها بغيت ندوش. المهم خرجت ومشيت لبست حوايجي من داك الصاك اللي جبت معايا، ورجعت جلست حداهم. بدينا كنفطروا. قلت للطيفه بغيت نخرج، قالت لي ما فياش، صبحت عيانه. وهي الدور فيها امها وقالت لها دي السيدي ساره يبدل الجو، مالكي عيانه، كنتي كتهزي الحجر. صافي ما لقات ما تقول، الله يعز الحكام. نط لبسات واحد التوني وهزات شعرها سفنجه، وقالت لي يلا صافي بانت على حقيقتها. فين هي ديك الانوثه وداك اللباس اللي كانت كتجي عندي تلاقى معايا به؟ مشيت هزيت ساكي باش نخرج، وهما يحبسوني في الباب. قالك والو حد داك الساك لاش باغي ديه؟ مشكله ما لقيت كي ندير نهز لاكارت والوراق ديالي اللي كانوا فيه، حيدوه ليا من يدي. صافي منين غنخرج نقول لختنا تجيبوا ليا. خرجنا غير فتنا راس الدرب وانا نشنق عليها. قلت لها انت كيفاش بلانك؟ واش دايره عليا عصابه انت ودوك الشلاهبيه؟ بغيتو دوزوها عليا؟ قالت لي مالك غير بشويه لاش كتغوت؟ قلت لها علاش قلتي لهم غنعطيهم 2000 درهم كل يومين؟ واش مالك دختي؟ جالس في اوتيل 5 ايطوال انا لوطيل وما يطلبوش ليا هادشي. قالت لي حيد عليا يديك، حمد الله قدرت نعاونك ولقيتي فين تبات. منين لوطيل احسن من هنا علاش جاي لعندنا ومعيط عليا في داك الوقت؟ سير ديك الساعه عليه، وديك الفلوس اللي عندك راه قاده تعيشك حياتك كامله بلا ما تبقى تحمق فيا. قلت لها انا غنمشي اليوم بحالي. غير قلتها ليها وهي تصدم، ولات غير كتبرد معايا الهضره. قالت لي لا ما تمشيش، راه دارنا فحال داركم، والوالده عندها شي شهيوات ناضيين وغيتهلاو فيك. قلت لها لطيفه انا هادشي ما مسلكنيش، في الاول شرحت لك الموقف ديالي، انا ما بغيتش نبقى ناخذ الريال من تماك. قالت لي ايوا الا ما خديتيش دوك الفلوس مناش غتعيش؟ قلت لها غنمشي نخدم في حالي فحال كاع الناس. قالت لي فاش غتخدم؟ قلت لها فاش ما كان. هاد الصحه اللي كتشوفي عندي انا لاش مربيها ولاش غتصلاح؟ ما تشوفينيش كابر في الفشوش والفلوس وتحقريني. قالت لي ماشي حقرتك كمال، ولكن انا اكثر وحده حاسه بيك. صعيب باش تكون عايش في واحد المستوى وفي الاخر طيح الارض. قلت لها معليش، هذه هي الدنيا، ما تعرفي الخير فين كاين. قالت لي شنو بان ليك نديرو شي مشروع بدوك الفلوس اللي عندك؟ ثق بيا راه غنربحو بزاف الفلوس، وديك الساعه رجعهم لباك. قلت لها ما غنجي نرجعهم حتى غيكون هو مات، حيت ما بقاش ليه بزاف. فواحد اللحظه حضرت راسي لتحت وبحال جاتني البكيه. بقى فيا الحال حيت بصح كان الوالد هو كل شيء في حياتي. حطات يديها على كتفي وقالت لي صافي يا كمال، انا غندوي معاهم وغنقنعهم باش يسمحوا لك على ود الفلوس. حالتك كتقطع في القلب، ولكن غيكون عندك مشكل واحد. قلت لها شنو هو تاني؟ قالت لي خويا عزيز ما بقاش ليه بزاف باش يخرج من الحبس ويقدر يدير لينا شي مشكل. قلت لها وحنا راه ما خصنا صداع. قالت لي زيد زيد، من يوصل داك الوقت يكون خير. بقينا كنتمشاو وكتعرفني على دوك الاحياء. ما حسيتش بشي حاجه خايبه، بالعكس عجبني الحال. كانت عندهم واحد السوق كبير تماك، شعبي وعامر بالناس، كلشي كاين، الخضره الديسير المحلات الحوايج مول السفنج. بقيت كنتمشى وحاضي كلها قنت. قالت لي اسمح لي السي كمال غتوسخ سبرديلتك البيضه هنايا. قلت لها من نيتك زدتي فيه، اجي بعدا انت كي كنبان ليك باش كتعاملي معايا هكا؟ واش بصح كنبان لك شي واحد مفشش؟ قالت لي كون كنتي هكا كون راني ما ندخلك حتى مع الباب، ولكن انا ما بغيتش نشوفك كتعيش في حالي، انت خاصك تكون مرتاح ماديا. قلت لها انا هاد الساعه مرتاح، وان شاء الله ملي غنلقى خدمه غنرتاح اكثر. قالت لي باقي كتفكر في هاد الشيء؟ ما بغيتيش تحيد هاد البلان من راسك؟ قلت لها لا. قالت لي شوف انا قاده بدارنا وبراسي، راني غندبر على شي ضحايا جداد ندير معاهم العاقه، وانت بقى جالس غير مع والديا وعمر عليهم الدار، هما راه كبروا في السن وخاص لي بقى يتسخر ليهم وكذا. اعتبر هذه هي خدمتك. قلت لها شفتيها انت كتحني عليهم، واخا ديك النهار دويتي عليهم خايب قدامي. قالت لي هما بصح طماعين وكانوا كيتعاملوا معنا قاصح، ولكن انا اللي عارفاهم كيبغيونا انا وعزيز، غير ما كيبغيوش يبينوا صافي. قلت لها واش عزيز حتى هو مربينه؟ قالت لي ولكن هو كيعرف والديه الحقيقيين ماشي في حالي انا. قلت لها يلا يلا راه تعطلنا. المهم رجعنا للدار. لطيفه كانت قاريه ديك العشيه.
قلت لها حتى تجي في العشيه ودوي معاهم على حساب داكشي د 2000 درهم. قالت لي واخا صافي. وصلت ديك 12 حطات امي كلثوم الغدا المرقه بالخرشف. تعجبو فيا ملي طحت في داك الشيعمه واخا ما عنديش مع الخرشف، ولكن كانت بنينه ديال بصح. كتقول لي ولدي غير بشويه عليك، لا تمشي توحل ليك راه غنضيعو في 2000 درهم. هادي دابا باغا توحلها ليا ديال بصح، واش ما عندهاش شي هضره اخرى من غير ديك الفلوس؟ كنشوف في لطيفه كتقول لي بعينيها غير اسكت، العشيه غنهضر معاهم. صافي هي هاديك. كملنا الغدا، مشيت لداك البيت بقيت كنخربق في التليفون. لطيفه مشات تقرا، بقيت كنقلب على شي اوفر دومبلوا في داك السيت المشهور اللي كيدخلوا ليه المغاربه كاملين. دخلت واحد لابليكاسيون كتقاد السيفيات، قاديت واحد ولصقت واحد التصويره كنت فيها بلا لحيه. المهم دفعت لشي وحدين وخليت ليهم نمرتي، واخا عارف هاد السيت دايرينو غير ديكور والاغلبيه ما كيعيطوش. كيبان لي نخرج نقلب برجلي. المهم لبست حوايجي وبغيت نخرج، وهي تجي ديك امي كلثوم قالت لي فين غادي؟ ما عرفت ما نقول ليها. قلت لها غنمشي نقضي غير شي غراض وغنجي. قالت لي والو ما تخرجش، واللي بغيتيها غنجيبوها لك انا والعربي. هادي منيتها باغا تربطني حداها ولا كيفاش؟ لا واقيلا بغات تحجبني في الدار. قلت لها راه ما غنتعطلش، راه الغرض عندي في البنك وخاصني نمشي ليه برجلي. قالت لي ايوا صافي نمشي معاك، ولا تسنى حتى تجي لطيفه وتمشي معاك، حيت ولدي هاد الاحياء صعيبه عليك وما غتقدرش عليها. ما تعرفش الشفاره ولاد الحرام ملي يخرجوا ليك. قلت لها زعما لطيفه الا مشات معايا غتحامي عليا؟ عصباتني هاد الشارفه. شفت حتى عييت ومشيت ريحت بلاصتي ودرت من ناقص. قلت حتى تهضر معاهم لطيفه وديك الساعه هما يبقاو يقولوا لي نوض تخدم. صافي داكشي اللي درت. دوزت ديك العشيه بقيت غير في داك البيت وكنتسنى ديك ختنا تجي. بنت العبد ما جات حتى 6 العشيه، غير جات مشيت لعندها قلت لها دوي معاهم دابا، راه اليوم ما خلاونيش نتحرك. قالت لي صافي سير البيت انا غنبدل حوايجي وغنجي. مشيت للبيت وبقيت كنساين فيها. جات حلات عليا الباب. قلت لها وا بنادم واش ما كتعرفوش تدقوا قبل ما تدفعوا الباب؟ قالت لي غير اسكت، اليوم انت براسك غتولي باب وغتاكل الدق اللي عمرك كليتيه في حياتك. شوف انا ما نضمنش ليك شنو يقدر يوقع ليك، احسن حاجه هي تطلع للسطح وتخبى فيه تماك، على الاقل فوق كاين باب تقدر تسورتو من الداخل. هنا راه غيدخلوا عليك نيشان. كنشوف فيها وهي كتهضر وباينه مخلوعه. قلت لها بلاتي اشنو واقع؟ واش الوضع خطير لهاد الدرجه؟ قالت لي راه والديا باش كيتصدموا كيتسيفوا، خصوصا الا كان الامر كيتعلق بالفلوس. راه هكا كتسمى بحال قطعتي ليهم رزقهم وانا ما كنبقاش نعرفهم. قلت لها اش من رزق؟ هادي راه سميتها تشفارت. قالت لي ودابا ولينا في المعيور. شوف انا غنحل لك الباب وسير هرب، والا كانت الوالده طرات ليها شي حاجه بسببك ولا طاحت لينا بسكته قلبيه غتكون انت سبابها. وصلنا دابا حتى للسكته قلبيه، مالنا على هاد الحاله كامله. قلت لها طلعيني للسطح. مشات كطل واش شي واحد جالس وعطاتني الاشاره داغي بيديها باش نخرج. طلعت لداك السطح وقالت لي ندوز ديك الساقطه اللي تماك، ما نحاول نخرج واخا نسمع الصداع والتهراس. قلت لها صافي غير سيري على الله يخرج هاد النار على خير وصافي. المهم دخلت انا وسديت عليا الباب وهي هبطات. ما كاملاش 5 دقائق حتى كنسمع غواتهم واصل حتى لهنا. كيقولوا لي عاود الحرام ضحك علينا، بغا المباتة فابور. وباها كيقول لها واش كاين شي واحد كيجري على رزقه. با عطاه 700 مليون وهو ما بغاهاش. لطيفه كتقول لهم غير بردوا راه السيد ظروفه صعاب. كيقولوا لا غير حيدي من الطريق حنا غير غندويو معاه ما غنديروا ليه والو. على ما فهمت هي واقفه ليهم في الدروج وحابساهم باش ما يطلعوش. واحد اللقطه كنسمعها كتقول لي كمال هرب نقز لعند الجيران. سير بيطلق راسك، هادي مالها شنو كتخربق؟ اش من هروب مالي شفار؟ اصلا السيد كيقول لي غير احل الباب غندويو معاك، يعني ما غيكون حتى شي مشكل. صافي درت داكشي اللي قال لي دماغي، حليت الباب حتى لقيت عمي العربي واقف وهز جنويه في يديه. اويلي واش هذا حماق ولا تسطى بغى يقتلني؟ بقيت راجع باللور هو جاي لجهتي. لطيفه كتقول لي علاش حليتي الباب؟ ياك قلت لك هرب. قلت لها واش باك كيحسب لي انا خروف ولا شنو؟ قال لي ياك الشلاه بك تضحك عليا، انا باقي ما تزادش البرهوش اللي غيتفلى عليا.